يا ساتر يا الله ما يجينا شيء. أعزائي المشاهدين فوق كل أرض وتحت كل سماء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم إلى نشرة جديدة والساخنة من نشرات أخبار الدار، يقدمها لكم المتصل بالله مقداد. من جديد ولعت، نعم أعزائي المشاهدين، اشتعل الخلاف من جديد بين قطبي بيتنا الدافي دائما، والحمد لله أمي العزيزة وأبي الغالي. وتضاربت الآراء حول الأسباب الحقيقية بهذا التطور الخطير، فالسيد بابا يقول إنه كان يمزح، والسيدة ماما تقول كلا لقد كان جادا في كلامه. والحكاية بدأت عندما كنا نتناول طعام العشاء، وبدأ أبي يتحدث عن صديقه في العمل أبو أحمد الذي أخذ إجازة من العمل لقضاء شهر العسل مع زوجته الثانية. واسترسل أبي بالحديث عن أبي أحمد، وكيف أنه أي أبو أحمد طاير من الفرحة بالزوجة الثانية. واختم أبي الحنون كلامه بقوله هيك رجال ولا بلا. وهنا أعزائي المشاهدين، نعم أعزائي المشاهدين، ينضم إلينا من قلب الحدث وراسلنا هناك الوليد مقداد. نعم ولعت أمي العنيفة، أقصد العزيزة، رقامة الدنيا واستخدمت جميع أنواع الأسلحة الفتاكة من صحون ومعالق وأوعية فارغة وممتلئة. حاول السيد بابا الفرار من النقل سالما، غير أنه أصيب إصابة مباشرة في قدمه جعلته يسير بقدم واحدة. ولم تكتفي أمي بهذا التصعيد، بل قامت بإضراب شاملا عن صنع الطعام وترتيب البيت، وكلنا من شأنه شل حركة بيت الدافع. وامتلأ البيت بعبارات الشجب والاستهزاء لفعلة أبي أحمد صديق بابا. وقد استطاعت كاميرا قناتنا التقاط مجموعة من صور تلك اللافتات، كان من أبرزها رجال عيون فارغة اللي بتأمل الرجال مثل اللي بتأمل المي. أنا مثل الفريق ما يحبش الشريك. كان معكم الوليد مقداد من طيور الجنة. شكرا لمراسلنا من قلب الحدث، ونتمنى لك السلامة وعقب عمل الشغب والتخريب التي قامت بها أمي، على اعتبار أنها تغار على أبي. زمجر أبي الحنون استأسد بعدما اجتمع مع نفسه اجتماعا موسعا قرر فيه الدعوة لقمة طارئة على مستوانا، دعا فيه جميع الأطراف ما عدا أمي على اعتبار أنها جهة معادية. وأصدر أبي بيان شديد اللهجة وزعه علينا واعتمدناه غصب عنا، وشجب فيه فعلة أمي وأدانها وحملها مسؤولية النتائج المترتبة على ما فعلت، مع تأكيده على ضرورية الحوار سبيلا لحل الخلافات، معاتبا ماما قائلا لو كنت فعلا بتحبي زوجك وبتغاري عليه وبتقومي بدورك تجاه زوجك وعارف اللي إلك واللي عليكي، ما بتخافي تزوج عليكي، مع إنه ما فيها إشي لو. وترك باقي السطر نقاط. إلى هنا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه النشرة من نشرات أخبار الدار، لأن نلقاكم نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.